دلوقتي انا عايز اعمل السكريبت بتاع الانمي شوتينج. هاجي اعمل سكريبت جديد اسميه انمي شوتينج. في الانمي شوتينج هنحتاج تقريبا نفس الحاجات اللي بنستخدمها في البلاير شوتينج. لو جينا شوفنا بلاير شوتينج هنلاقي نفسنا محتاجين الحاجة اللي هنطلقها. هخليها bullet لان هيبقى عليها السكريبت بتاع bullet. اسميها laser، وبرضه هنحتاج المكان اللي هنطلق منه هيبقى نوع transform. اسميه shooting point، وفي update هنطلق بعد انتهاء وقت معين. فهنيجي هنا هعمل private واسميه، هخلي نوع الاول float اسميه cool down، واجي اعمل private من غير serialize field نوع float اسمه max cool down. في start اخلي الماكس cool down يساوي الcool down، وفي void update هخليها fixed update. هنعمل فيها ايه؟ هنخلي cool down ناقص يساوي ال time to tilt time، واجي هنا اتحقق اذا كان ال cool down اقل من او يساوي الصفر فانا عايز العدو يضرب الليزر. لو لأ اللي هي else قلل المتغير الخاص بإطلاق العدو للليزر اللي هو cool down اللي هو السطر ده بالظبط هننقله هنا. فازاي هنخلي العدو يضرب الليزر؟ هنيجي نعمل instantiate للليزر اللي هو المتغير بتاعنا اللي هنا، وهخلي المكان بتاعه shooting point dot position، والزاوية أو الزوايا بتاعة الليزر هخليه، مش عايز اخليه صفر وصفر وصفر عشان مخليش الليزر يبقى باصص لفوق ويروح لفوق، انا عايزه ينزل تحت في اتجاه اللاعب. فهخليه 180 في الزاوية Z، صفر في X صفر في Y و180 في Z. عايز بعد ما نضرب نرجع الكول داون. الكول داون ساعتها هيكون بصفر، عايز ارجعه للماكس كول داون علشان يبتدي يحمل من اول وجديد، او ما يوصل صفر يتم اطلاقه تاني. فاجي للانمي اديله الانمي شوتينج، في الانمي ليزر ادي سبيد لي، وادي دامج اخلي الدامج 10 واعمل منه بريفاب عشان اقدر استخدمه. هاجي في الانمي اعمل create empty واسميه shooting point، ادوس على الانمي اسحب الشوتينج بوينت واحطها في المتغير اللي اسمه shooting point، واجي في الفولدر بتاع البريفاب اسحب الانمي ليزر واحطه في الليزر بتاع الانمي، واخلي كول داون ما بين كل مرة يطلق فيها الانمي عبارة عن ثانيتين. اشغل اللعبة هنلاحظ ان الانمي بدأ يضرب، بس الرصاصة بتيجي من نص الانمي لان الشوتينج بوينت في نص الانمي. هنجيب الشوتينج بوينت قدام شوية عشان يتم اطلاق من قدام شوية. هنلاقي ان الشوتينج بوينت في اللعب قريب
في النص، ممكن اجيبها قدام شوية عشان يطلق من هنا.